لما الأب يكون بدوره والأم تكون بواجبها على أكمل وجه، أكمل وجه في التربية، مش نبدأ نقول لهم عيب عيب، انت طلع عيب عيب. شو عيب يعني؟ عيب شو؟ لاحظ، في ناس إذا بده يرتكي في التربية شو بقول لأولاده؟ عيب عيب. شو العيب؟ فيش في الإسلام شيء اسمه عيب. وضحد الله يا شيخ، شو فيش في الإسلام شيء اسمه عيب؟ أنا بقول لك فيش في الإسلام شيء اسمه عيب، في شيء اسمه حرام. عيب معناها بتعمل حساب البشر، حرام معناها بتعمل حساب رب البشر. فإحنا يعني بس داخل رواق العيب، أما حرام اوعك يمه. لحد ما يجي مفشوخ وهو صغير، امه وابوه اجا مفشوخ وهو صغير.